مشاهدينا الكرام، أهلا وسهلا بكم في الحلقة الثانية من حصة قضية ونقاش، والتي تعالج من خلالها مشاركة الجيش الجزائري أو الجيش الوطني الشعبي في حرب أكتوبر 73. في الحلقة الأولى استضفنا كل من السيد قاسي رمضان رئيس المنظمة قدماء محاربي الشرق الأوسط، والسيد أكرور عمار ضابط سابق احتياطي في حرب 73. نفس السادة مرة أخرى أهلا وسهلا بكم. سوف نواصل الحوار في هذه الحصة. سي أقرور، وطرحت لك سؤال في الحلقة الماضية، قلت لكم كان هناك احتكاك مباشر بين الجيش الجزائري والجيش الإسرائيلي. Est-ce qu'il y avait des affrontements, des combats directement opposant les deux armées? Il y avait effectivement des actions qui sont menées de part et d'autre, parce que les troupes, ils étaient face à face. Donc, شحال كان كيلومتر on était séparés بينكم وبين des fois c'est 700 mètres, des fois c'est 800 mètres. On est là sur un front, on est les uns en face des autres. Une petite montagne de sable. Voilà. C'est des fois un monticule de sable avec les jumelles, avec les trucs, on se regardait. Parce que كانت سويس صحراء كما الصحراء تاع الجزائر. Parce que c'est un désert, hein, il faut s'imaginer. Le canal de Suez. Ah oui, c'est un terrain désertique, c'est pas un terrain boisé ou quoi que ce soit. C'est découvert. Est-ce que الجيوش ولا المسؤولين الإسرائيليين، المسؤولين تاع الجيش الإسرائيلي ils savaient qu'ils avaient en face d'eux une armée algérienne؟ Ah oui. كانوا على بالهم باللي كان هناك الواجهه تاعهم هي واجهه متكونه من الجيش الجزائري. اكيد هذه مخابرات. اكيد هنايا المخابرات والمعلومات كلهم على بالهم شكون اللي راهو قدامنا. هنايا اكيد لا الرئيس الراحل ولي بومدين عمرو سكت في الخطابات او القرارات والمعلومات بين الروس والامريكان، خاطر هما اللي كانوا صنعوا اسرائيل كمسؤول اللي راح ينهي على فلسطين حول الارض تاعو. نعم. في لونو بومدين، كي نقول بومدين نقول الجزائر، جبت الجيش المصريين ميم دي ماطلع الكترونيك تحبز على قفله في الكالاتشيز يروح وحده. ثم اللي فاتوا الشارات، ثم اللي مشوا جابوا لي لونس باه هو اللي يمشوا كيف حبطوا هذاك الجبل تاع الرمله. نعم. الجزائريين كاين فينا اللي شاركوا في هذه المعركه، باسكو كاين الجزائريين اللي ميم لبسوا اللبسه تاع مصريين. وعلاش لا داروا؟ علاش لبسوا؟ باسكو علاه كان بعض العامل سياسيين شغل اللي يتخباو، ما راهيش قوه الجزائري ولا قوه مصريه، يا قوه مصريه. واليوم علاه سبب المصريين ما حبوش يتكلموا نهائيا على التاريخ او مشاركه الجزائر بقوه ماليا وسياسيا. واليوم عليه بعض الاشخاص يحبوا يدفنوا هذا التاريخ بالنسبه للمشاركه الجزائريه في حرب 73. نعم. بالرسم مرفوع. نعم. الجزائر هي اللي جابت 50 او 30 ولا 40 سميو كما هو لك بعد النجاح في الحرب تاع فلسطين. وكان خلافات تاع الدول العربيه، هذه في كل بلدان تحوس على مصلحتها مع الاخرين. ربما سي أقرور حبيت تضيف كلمه واش قال عليه سي بارابور، يعني بارابور سيت السوفرون occupé par des Algériens. Parce que السؤال اللي طرحته قلت لهم اسكو يعني les responsables militaires israéliens savaient باللي كاين هناك en face d'eux une armée qui s'appelait. Oui, effectivement, ils le savent. Parce qu'ils ont les moyens, tous les moyens. Est-ce qu'il y avait... détection, on sait bien quel est الخصم تاعنا en face. On sait de quoi il se compose. هو ici de quoi on se compose. On est là. ربما عندي سؤال. Est-ce que مثلا الجيش الإسرائيلي a changé de stratégie lorsqu'il a su نهار أعلم اللي savait قالوا له ولا المخابرات تاعو قالوا له بلي la partie qui a été éliminée, la partie de la troisième armée égyptienne a été remplacée par l'armée algérienne, en l'occurrence la 8e BB. Est-ce que الجيش الإسرائيلي غير الخطة تاعو ولا جو سي با؟ لا الجيش الإسرائيلي
هنا الدليل اللي عندنا الاعتراف على السؤال اللي طرحت، الاعتراف تاع اسرائيل. موشا داين كان وزير الدفاع تاع مش داين، نعم موشا داين، كان وزير الدفاع للحكومه الاسرائيليه، ومازال موجوده عندي الجريده اللي خرجت من جيتو، كان الناس اللي يسمعوه، وعندي سيدي مام جوزته هنا في نعم لا، وين اعترف بالجيش الوطني الشعبي الجزائري، وين كان حس التغيير الحرب من المرحله الى المرحله. كيفاش كان ذلك سيتادير مثال هو كموشا داين دار قيم بين حرب 48 67 67 و73 و73، ثم اللي شاف الشيء اللي كان تقرر الجزائر، الشيء اللي كان نتكلم عليه صابوه في الميدان، وتجميع الجيش اللي كان قوي يموت وما يهربش هو الجيش الجزائري. ولا كانت هناك جيوش اللي فرت من بيان سور كان اللي خاف البلجة، كل شكون هذه حكايه يحكوا هما بعضهم يحكوا. لا سي قرول، بين حكايات الناس في الميدان والناس في الاداره يتخالفوا. لا دروك كي على النكته هذه يقال لنا في 67 هذا سعد الدين الشاذلي قائد القوات، هذا جنرال، نعم جنرال، هذا ماجور في 67 سلك الفيلق اللواء تاعو من سيناء هربا، باسكو على بالو كي يكون القوات كبيره الخصم نتاعك كي تهرب سي روتري عسكريا، سي روتري استراتيجيك، خير ما يموتوا كاع سوبير لي كونسيكونس. يعطيك صحه. انا لو كان نكون صريح، لو كان ما جاش لو سيسي الفو نتاع لونو اللي وقف الحرب بين المصريين والاسرائيليين، وحنا كنا ضمن هذا الديسبوزيتيف، ربما نزيدوا. Alors ma question, c'est très important ce que vous dites, M. Akrour. S'il n'y avait pas le cessez-le-feu, s'il n'y avait pas le cessez-le-feu, qu'est-ce qu'on aurait pu imaginer? Nous, les Algériens, on peut imaginer que peut-être qu'on aurait pris le déversoir, on aurait récupéré, peut-être qu'on serait parti jusqu'à Tel Aviv. Peut-être. C'était possible, non? C'était bien sûr, si la guerre avait repris, si elle n'était pas arrêtée, c'était possible. Est-ce que c'était possible avec la troisième armée égyptienne. Mais vous étiez à la ligne de front. Vous étiez l'armée qui était directement opposée à l'armée israélienne. كنتوا مباشرة مع الجيش الإسرائيلي. لو كان y avait pas l'arrêt de cessez-le-feu décrété par l'ONU. Est-ce que الجيش الجزائري كانت عنده كل القوات البشرية والمادية باش يدخل مباشرة إلى فلسطين؟ كانت عنده القوة والشجاعة والرجال والخطة باش يدخل حتى لفلسطين، يمشي يروح في سيناء يدخل، ولكن هذا في إطار تنظيم الجيش المصري. ما حنايا كان الدولة المضافة المستضيفة اللي هي مصر، اللي هي مصر. حنا الأوامر تأتي من القيادة المصرية، من القيادات. حنا رانا كنا مستقلين ذاتيا. نعم. دون لا جيستيون انترن، يعني بين الجنود. فوالا دون لا جيستيون انترن، مي اون فيزي بارتي دان ديسبوزيتيف جلوبال. سيرتان ديزي الناس يقولوا داخل قلت لي بلي يا دي زالجيريان كي اون ريوسي ا سانفلتري jusqu'à Jérusalem حتى القدس. هذه باسكو اللي رونتري دون لا باج هيستوار دو لا بروميير يا دي بيلوت الجيريان. في اي سنه هذه؟ ان بيلوت الجيريان. في اي سنه هذه؟ هذه 67 نعم. qui a bombardé, il a fait son travail. D'après les informations, même les responsables algériens, ils ont reconnu, je l'ai vu même dans un livre, تاعهم مكتوبة في الجزائر، باللي دار كيما داروا لي جابوني avec le courage, avec شغل مكاز. il a هذا يعني طائرة جزائرية، طائرة حربية جزائرية. Voilà, parce que il doit mettre fin. Il veut mettre fin à cet État juif. نعم. dans sa tête. أيوة. على حساب. نعم. فانكر موري، هذا هو الكلام تاع فانكر موري. شغل اللي دارها في راسو فانكر موري. نعاود نولي برك لا استراتيجي encore une fois militaire de l'époque. سي أقرور بما أنكم كنتم في parmi les responsables, vous étiez dans le cercle décisionnel يعني par rapport à l'armée algérienne. Est-ce que كانت هناك خطة معينة par exemple pour un peu se distinguer pour se distinguer par rapport aux armées égyptiennes, par rapport aux armées irakiennes? Est-ce que الجيش الجزائري كان ينفرد بخصوصية مثلا في الكلام السري، ربما في المعاملات؟ Je sais pas. هنا je vous réponds à sa place parce que je suis. Il peut toujours nous répondre aussi. parce que le premier concerné بالك هو المدير. تفضل احكي لنا.
باسكو لو برومي كونسيرن هو انت هو الاول مع كنت معني مباشره. كيفاش صارت؟ كاين قانوني وكاين خياري مازال جينيرال في الاكاديمي ميليتير تاع الشرشال. كانوا معك في كانوا معايا هما المسؤولين تاع ضباط. استعملنا اللغه اللي كان ماشي معروفه عند العرب او عند اليهود ولا في الناس الجهه. استعملنا اللغه امازيغيه شويه يعني. نعم الامازيغيه. باسكو لارمي الى لو مود باس غطا يهضروا بالمورس كل نهار عنده كلمه. الور le poste avancé, il nous a donné des instructions entre le responsable. عطاوكم اوامر. واش قالوا لكم سي قاسي؟ واش قالوا لكم؟ بين المسؤول الصغير والكبير باش توصل الفوق. قال لك غدوه باغ اكزومبل تشوفوا الطيارات ما تقولش باسم اخر، قول ازيوش صافي دير طير بالامازيغيه. نعم. بالامازيغيه هاي لك الطياره. تقول نمله صافي دير عسكر يمشي، او كان حاجه نشبوها للدبابه. وتروح المعلومات اللي يعطي المعلومات الاداره الرسميه اللي يديروا استراتيجيه ميليتير كيف ياخذوا قرار الحرب، داروا به على حساب المقال تاعهم. نعم. مي موا طونك ريسبونسابل دخل المنظمه تاع الرونسينيمون، خاطر دربت في سكيك دا كوموندوز بوست افونسي. انا ما نستعملش السلاح، نستعمل غير البايونيت ولا عندنا دي كاشي اهبطها في سنانك تموت. Donc vous étiez dans une unité de commandos. Poste avancé. Les renseignements que je donne, ils vont être vérifiés par l'état-major, d'abord par mon chef. D'accord. Voilà, on a utilisé cette langue. Est-ce que, donc سي آخر ربما vous confirmez ce que dit سي قاسي سي رمضان، يقول باللي استعملنا في اللغة الأمازيغية سي pour quelle raison؟ علاش؟ باش العدو ما يفهمكش، باش ما يفهمكش الميساج تاعك واش بغيت دير. C'est une décision des responsables militaires algériens. Des responsables algériens pour gagner la guerre. Et n'est pas pour perdre la guerre. Il y avait des gens qui étaient infiltrés ou là qui faisaient Non, l'Égypte, c'est une catastrophe sur le plan politique, parce que les Juifs, موجودين في مصر بكثرة. Je me rappelle مشى قرار بالك شفا نهار كي بدات الوقت عطيونا التسريح في القاهره. واش قالنا السلطات العسكريه تاعنا؟ قال لك تمشيو 4 جوج قادرين يدوا التحواش ياكلوا ويشربوا، وجوج عشاشي. رد بالكم تروحوا مع الناس ما تعرفهمش مصري ولا ماشي، باسكو علاه يجيبك يخطفك. علاه الجزائريين كان الناس يتبعهم كاع موراهم. دونك مصر حاجه اخرى. كون جو دي مصر تو التيريتوار راح اضربها حتى لسوريا. اي بي مصر وقت هذاك سي دي بوفر افيك دي غير كي اون بارتيسيبي. كانت يعني الازمه اقتصاديه وازمه اجتماعيه. باش نفهم روحي صارت له كيما صارت الوقت التحرير تاعنا. عندنا خوبات وعندنا رجال عظماء. نعم. هذا هو يعني حبيت اذا سي اخرون يعني دوك استعملنا يعني سكون ابل en termes de guerre, c'est des morts, c'est des mots, c'est un codage. C'est un codage. C'est un codage de guerre. Un codage de guerre لازم تستعمل توت الوسائل باش ان لونغاج اللي ما يفهموش العدو نتاعك. نستعمل ان لونغاج كودي باش ما يفهمش العدو نتاعك واش من الاوامر تاعك. Est-ce que ça a donné des résultats? Bien sûr. Par exemple, مثلا. C'est efficace. باسكو هو بالك يستناك هنا انت تخرج له هنا. دونك راك قضيت عليه. C'est normal. Donc la notion de la langue عندها دور كبير. Bien sûr, le message عنده دور. ميساج كبير. يقولوا سي قروري ولا سي قاسي يقولوا بلي الناس تقول ربما لي زوم دو ليستوار سو كي انه حرب 73 ولا انتصار الجيوش العربيه 73 a eu lieu comme grâce à la participation de l'armée algérienne. De quelle manière de quelle manière on peut réellement يعني نتكلموا بهذا انا نجاوبك هنا في هذا. انا نقول لك grâce je ne dirais bon l'armée algérienne elle a participé, elle a fait son devoir en tant qu'institution, mais c'est grâce aussi au gouvernement algérien de l'époque et au peuple algérien. Tout le monde a soutenu ça. L'armée en tant qu'institution, elle a joué pleinement son rôle en tant qu'institution de la République. Notre armée nationale populaire a toujours joué son rôle pleinement. Même après,
même ailleurs, dans des missions de maintien de la paix. C'est une armée. Non, mais peut-être en termes de guerre. En termes de guerre. C'est-à-dire l'affrontement militaire. C'est une participation. Comme je vous l'ai dit, nous ne sommes pas une armée engagée directement contre l'armée israélienne. Non, c'est-à-dire on est dans le dispositif de l'armée égyptienne. يعني الجيش الوطني ما كانش لا باش نكونوا صراحة مع التاريخ مع نفوسنا. احنا on faisait partie de l'armée égyptienne, de cette troisième armée et de cette quatrième division en termes d'action militaire. Est-ce que l'armée égyptienne سي قاسي اسمع عفوا est-ce que l'armée égyptienne عطت مهمة معينة للجيش الجزائري؟ Est-ce qu'on lui a attribué une mission bien particulière? Exact. Par exemple, est-ce que vous pouvez تعطينا أمثلة? C'est ce que j'étais en train de vous expliquer tout à l'heure. On nous a demandé de maintenir, de sécuriser, de maintenir, de stopper un front de tel point à tel point et d'assurer la sécurité de ces pourparlers avec tous les généraux israéliens. Est-ce que dans ce cas précis, donc c'est une mission quand même très importante parce qu'assurer la sécurité du commandement israélien et du commandement égyptien dans des discussions, c'est pas une mission simple ni facile à... Dans ce cas précis, est-ce que nous pouvons dire la sécuriser un tronçon de 50 km assuré par les militaires de la 8e brigade blindée, c'était un tournant décisif dans la guerre d'octobre 73. لا كان حاجه لازم نفهموها maintenant لا استراتيجي ميليتير يعني تسمح لي سي قرور كي نقولوا le commandement d'Égyptiens, commandement du terrain, parce que nous ne sommes pas des hommes du terrain, on ne connaît pas le terrain égyptien. القوات الجزائرية نعم. Et القوات الجزائرية. C'est le désert qu'on ne connaît pas. C'est comme quelqu'un تجيبو دوك ترميه في الديزير الجيريان. واحد مصري تجيبو في مصري ولا اي بلاد ترميه الديزير بو با سوريونتي ني افيك لا بوسول ني افيك لا تكنيك ميليتير. ايوا دابور برومي بوان هذا هو. مي l'Algérie a eu des leçons de 67. Parce qu'en 67, on a perdu des hommes. ماتوا جزائريين. ماتوا جزائريين. الجزائريين كانوا مخدوعين من بارتي دو 67. كومون غير اللي موجود تما اللي يعرف. ولكن انا كمسؤول عندي 4000 المناضلين مع من تحاوروا كرئيس منظمه عندك معلومات انه الجزائريين يعني توفوا في 67. انا بالشهاده من المناضلين اللي شاركوا في الحرب 67 68 حتى 69 حتى 70 ولا 70 هذو راهم داخل نديروا اجتماعات ودرت ميم لي سيدي. نعم هذو اللي شهدوا هذو تكلموا كان واش يقولوا السي قاسي واش يقولوا؟ يقول لك مشاركه الجزائر في 67 شاركه الرجال سجعانين تاع 54 ولكن كارثه في حسابات الناس كي سون فيكتيم دين كار واحد مات واحد مهبول واحد قطعوا له يده يا بوكو ترايزون. انا جو ريفيان ما كيسيون بريسي هذا باك الكلمه هذه باك تسمحني كان بعض الناس ما فقناش كي في الطريق يحكم الكاس تاع تا يدور هكا. شكون الناس هذو؟ هذو تاع المصريين اللي راهم داخل في المعركه. قال لك بعد فقنا باللي استراتيجيه تاع الخديعه المناضلين اللي يحكيوا هكذا. وانا نطلب اذا كان ممكن الحصه المستقبل. نعم رانا مستعدين كقدامى محاربين كمنظمه رانا مستعدين نجيبكم في قاعه الوف الرجال اقعدوا الى هوكم سمانه تاريخي تكتب باسم قدماء اللي شاركوا في حرب 67 68 70 وتحت اشراف التلفزيون تاع النهار ولا هذه هي. شكرا سي قاسي. نعود سي اقرور نعود الكلام اللي طرحته السؤال اللي طرحته tout simplement. لو كان n'y avait pas cette sécurisation algérienne du tronçon 50 km. Est-ce que l'armée israélienne elle aurait pu mener une offensive et d'éliminer ce qui reste de la troisième armée égyptienne? Exactement, tout à fait. Parce que le gros des forces qui étaient engagées, la troisième armée, quand on engage une armée, on subit des pertes. Donc elle a subi de grandes pertes. Et ce qui lui restait des forces, il était pris dans un étau. C'est-à-dire, قاعد في سيناء ما هضرناش قبيله على لا لين بارليف هذه. واش هي لا لين بارليف؟ لا لين بارليف، لا فاموز لين بارليف اللي مشهوره. هذه لا لين بارليف هذه داروها
بعد 67 بعد النكته نعم. تروح من لا ميديتيراني حبط الاخر. ايوه. سي اون ليني فورمي دو بليزيور بوين دابوي تري فورتيفي تري فورتيفي et relié par un réseau de routes souterraines de liaison. C'est des points vraiment imprenables. Et donc c'est des points qui ont été mis par le Jaish israélien. D'ailleurs, elle porte le nom du général qui l'a mis en place, qui l'a étudié, c'est le général Barlev. Et il avait وعندها دور كبير في حرب 73. هذه لعبت دور كبير. راح تشوف سي قرور من فضلك، سي قرور عمار، راح نوصل الحوار وراح تفهم لنا النقطة هذه بالذات في الجزء الثاني من الحصة تاعنا، وذلك بعد الفاصل. أيها السادة والسيدات ابقوا معنا، سنعود بعد الفاصل. من بين أشهر الولايات السياحية بالجزائر، بلاد الآثار وموطن الحضارات. إن زرتها ينعقد لسانك بسحر طبيعتها التي تزوج اخضرار الجبال بزرقة البحار. تيبازا تعشقها أول ما تزورها، وتشعل في نفسك الرغبة في العودة إليها أول ما تفكر في مغادرتها. تيبازا بلاد صغيرة شابة نقية. J'éprouve beaucoup de plaisir. Je trouve que c'est une plage merveilleuse, magnifique, bien fréquentée et on se sent tout à fait à l'aise. أماكن خصصت لكل عشاق المأكولات البحرية. هادي بوهرون سبيسياليزي في لاصادين دوبي الطون. تيبازا جنة الأحلام، روبورتاج تشاهدونه الليلة على تلفزيون النهار. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم في الجزء الثاني من الحلقه الثانيه التي نتناول من خلالها قضيه مشاركه الجيش الجزائري في حرب اكتوبر 73. سي قرور، دوك تكلمنا على الخط هذاك اللي هو خط مهم جدا. اسكو سيتي بارابور لا لين دو فرون هذيك تاع نو هذا الخط هذا مشهور معروف يعني عالميا. هذا داروه بعد 67 كي انتصروا في 67 على مصر، كي داو سيناي وصلوا لقناة سويس، بنوا هذا الخط لون دو كانال سويس باش سي ان مور ولا واش هو؟ دروك نوضح لك خاطر انا زرته، انا رحت لعنده. كان جدار. نعم، ماشي جدار كيما نتصور احنا جدار حيط هكذا. ايوه، هو يعتبر جدار دون لا ميزور هو عباره على دي بوين دابوي فورتيفي، كاين نقاط مقوه. هذو لي بوين فورتيفي هذو يحفروهم. ايوه، ويبنيو فيهم كل المرافق اللازمه لداخل. ايوه، ومن بعد يغطوهم برمل، فوق رمل يزيدوا يديروا دي كابيون، يزيدوا يديروا رمل. انت كي تشوفهم من بعيد واش تشوف غير لا تورال وين منين يطلع الجندي العساس ويطلع شغل لاسونسور. فينالمون سيتي كوا واش هو؟ نسميوه لا كازمات. سي اون كازمات. سي با سولمون اون كازمات، كاين ريستورون داخل، كاين وين يرقدوا. انا بعرف شنو كاين كاع لي كونديسيون دو فيل توفرين لداخل. ومن بعد بصح بور لو بروندر ميم ترميم سما ولا التيري ما تقدرش. ويزيدوا له بعد كي يكملوا كاع هذا يديروا دي باربولي دي مين شغل لي بيرج دو كانال هذيك باش ما طلعش الكانال هذا، ما طلعش لفوق. وداروا ميم دي بوش دو نابالم. على بالك نهار 6 اكتوبر نهار داروا العبور يطلقوا هذاك النابالم فوق، يولي القناه يشعل، يولي كاع النار ما تقدرش. اسك سي تيلوان وين كان هذا الخط هذا اللي تيلوان دو سو تروفي لارمي الجيريان؟ مي بيان سور كي قلت لك حنايا دروك عندك القناه. نعم، عندك لين بارليف هذيك من بعد خلاص حطموها المصريين، فتحوا فيها ثغرات ودخلوا للسيناء في 73. دونك درك ما بقاتش نو ريستي بلو دو سيت لا ريستي جوست. قول لي برك، انا جو ريفيان الجنود الجزائريين لي زيليمون لا 8 بي بي كوم يزيتي يعني لومبيونس، يعني فوزيتي اون بلان غير، يعني كنتوا تخمموا انت مثلا سي قرار فو بونسي ا فوتر مير، تخمم في الاب نتاعك. سي قاسي ربما كان يخمم في العائله تاعو. اسكو كيليتي
ليسبري اللي كان كيريني شي فو. احنا قلت لك المورال كان تري بيان. احنا سورتو حنايا بالنسبه لنا الضباط كنتوا صغار 19 كنا صغار مي عندنا حنا تسمى عندنا مبادئ عندنا الاخر حنا جو نسي با اوني في دي فامي دو كومباتون دو غيريي في فامي ريفوليسيونير. نعم تسمى اون لابيتود حنا دونك حنا اوني كونسيون سي كو سيت ميسيون اي نوبل. كنتوا يعني تمنوا مهمه بالله نبيله نبيله وشرف لينا شرف البلاد لازم. هذه احنا نمنوا بالامور هذه. دونك الواحد كي يروح كي يديرهم بالفرح والسرور. ولكن دروك كان ربما بعض الاشخاص ولا بعض الجنود الضعف نتاعهم ولا يسمعوا هذيك كاين اليهود يديروا البلبله. كيفاش كانوا يديروا البلبله؟ اللي غير سيفيرسيف. ساعات يهزوا ميكرو يقول لك انتم الجزائري واش جاب لكم؟ احنا مصريين خاوه وانتم واش دخلكم؟ القبائل امور هذه. مي اون سيبلي سبيسيالمون لارمي الجيريان. بيان سور يقولوا لكم بلي انتم الجزائريين ما عندكم حتى دخل في هذا الحرب. واش جابكم؟ احنا جيران، احنا نعرفوا بعضنا بعض، انتم بعد علينا واش دخل؟ نقول لك وصلوا حتى اللغه هذه تاع الامازيغيه. واش انتم قبل واش جابكم عند العرب؟ مي هذه امور احنا ما تاثرش علينا احنا كمسؤولين ولا كالاخرين. شحال بقيتوا في الفرنسي سي كان اخر؟ 17 كان سا ديبون شحال. واش 17 يوم؟ لا 18 موا كان تسمى كي خلصت الحرب كي بدات الاخر كي خلصت سيسي الفو وكاع تفاهموا كل شيء بداو من بعد يجيو الناس راباتريمون دو بار ايكيب بار روتاسيون. ولكن حبيت نزيد نقطه. انا شخصيا قعدت عام ثم عام كامل. لا جو بارل ديزا بلي دي تعرف نزيد النقطه وين كاين امبيونس بعد شعار تاع ثوره. خاطر في الليل كان اللي اشترط باسكو سي با اون غير طول طون فاس ا فاس مي اوسي اون غير دي كوموندوس صيادين. كيفاش سي كوموندوس؟ Ça veut dire des commandos envoyés pour miner quelques endroits qui تحرك طير عليك. كان ساعات يجيبوا الريشان تاع دان بريزونيي. الريسان؟ ايه يقدروا يحيك راسو يجيبوا. إذا كان ما كانش ما يقدرش يجيب بريزونيي. داكور وي. C'est un commandant qui doit faire son travail sans faire bruit. داكور. ما يضربش بالدخان مي الجزائريين كان خرجوا شغل عندهم تجربه كيف يمينيو في الفونتير في الجيري بوندو لا ريفوليسيون. داكور. Alors nos commandos, les postes avancés, Il y avait des commandos au sein de la BB. Bien sûr. كانوا des commandos. Bien sûr. Par exemple هنايا زي ما قلت انا parmi mon groupe c'est transmission بالتليفون والنظره واللي جمال تاع الليل وتاع النهار. Je surveille, je prends note. Est-ce qu'il y avait des gens opérationnels qui menaient Il y des a des opérations اللي يخرجوا في الليل. يروحوا واش كانت المهمه تاعهم؟ حتى دخل اليهود. حتى دخل يعني حتى دخل البوست افونسي تاعهم. نعم. يتخدعوا بعضهم. يتخدعني انت ولا نخدعك انا. هنا كان دي مور. بجهتنا ولا بجهتهم. Il y avait des Algériens اللي توفاو سي اخرون. بيان سور. بيان سور. كنتوا تعرفوهم؟ كاين نعرفوهم. كاين دي سوزوف كاين دي تريك كاينين. Eh ben. Vous avez été bombardé? Oui, plusieurs fois. Plusieurs fois, surtout par l'artillerie, à la base les artilleries, ils tirent de loin. وزيد في الحرب كي تكمل الحرب كما قال لك لونس روكات لي بوم لو جندي الجيريان عنده جوج بلايك واحده بسلسله هنا الاخرى في سبته. سبيسيالمون الجندي الجزائري. حنايا الجيش تاعنا علاش عندكم دو بلاك؟ صافي دير سي اون تروف سي دي ماتريكول نو؟ نو سي اون الا كان ما صبناش الانسان الا كان توفى. نعم. الا كان بالبومبا مثال راح دخل الحفره بالك صب البلاكا مثال يا دي سيكوريتي. لا احنا كاينين بلايك يديروهم منا كاع الجنود والاخر البلايك هذو خاطر الجيش المصري كاين عندهم مسيحيين ومسلمين. نعم. هذو لي بلاك نعلقوهم هنايا فيه الماتريكول تاعك برك في حالة ما تحركت كومبليتمون ما بقاوش العظم تاعك تبقى البلاكه هذيك باش يعرفوا لي ريست نتاعك كيف يدفنوهم بالطريقه المسيحيه ولا الطريقه الاسلاميه. également vous appartenez à quel pays؟ bien sûr en même temps bien sûr l'identité تاعك الهويه تاعك القراد تاعك و ميم طون دين تاعك اذا كان مسيحي ولا مسيحي ولا مسلم. اسكو كان هناك اتصال مباشر؟ نعم سي اخرون. اسكو كان هناك احتكاك مباشر مع الجنود المصريين؟ Oui. L'armée algérienne avec
Pas spécialement, mais أنا شخصيا j'avais des relations avec l'armée égyptienne parce que مع الكوموندون هذا ساعات هو يبعثني ليطا ماجور تاع لا تروازيام ارمي ولا تاع لا ديفيزيون باش نجيب المعلومات. دونك j'avais des contacts هكذا. Les groupes de guerre ils n'ont pas de بعد بعضهم. الجروب دو غير بعضهم بعد يعني الجيش بعضهم. الجزائري والعيد والجيش Les groupes de المصري guerre كل واحد dirigés par le responsable militaire. كل واحد اللي هما في اتصال مع القياده السلطة المصريه. العليا السلطة العليا كيدير بريفينغ الاجتماع بين الضباط وضباط مصريين ولا جزائريين هما يجتمعوا بعضهم ليطا ماجور. ما صف ضباط ولا كبرانات ولا سرجانات ولا الجيش يعني عسكري وحده في جهه. اسكو لي ميليتير ايجيبسيان بما فيهم يعني لي ريسبونسابل اون ريكونو لو رول جوي بار الجزائريين؟ وي سيرتينمون. قالوه لكم تماك سور بلاس؟ سي. واش قالوا لكم سير؟ ويشكرونا القياده تاعهم يقول لك يعطيكم الصحه وكل شيء نورمال. انا مثلا عندي هنا واحد الصوره وين الرئيس سيتي لو 6 جوان 74 الرئيس المصري انور السادات رفقه وزير الحرب انذاك المشير احمد اسماعيل على يستعرضان الوحدات الجزائريه. سي ان بو يفزي ان بو لو فوالا صح. وموراه ثم كان جيتس وهنا ايضا يعني الصور تاع عبد الملك الجزائري جنرال نعم الرائد غنيزيه اللي كنت الكوموندون غنيزيه كي تي sur le terrain avec en compagnie des militaires algériens. إذا نعود نولي peut-être je reviens en arrière la 8e brigade blindée. Est-ce qu'elle était composée exclusivement de جنود احتياطيين des appelés ou là c'était un mélange? C'est un mélange. C'était un grand mélange. La majorité c'est des appelés. Je dirais peut-être qu'il y avait un peu plus d'appelés que mais presque dans les mêmes proportions. ربما دي خصوصية الجيش الوطني الشعبي. C'est un peu la spécificité de l'armée algérienne. C'est-à-dire que l'appelé aussi, il est appelé aussi à mener la guerre, à faire. احنا الوقت هذاك ما كاش فرق بين ابلي ولا اكتيف. احنا اون بورتي لو ميم يونيفورم اون ريبريزونتي لا ميم ارمي لو ميم بي ما كاش كاع يعني اون سونتي با كاع ما كاش كاع ما كاش الفرق بين ما كان والو حتى فرق بيناتنا. احنا بلاد واحد جيش واحد نمثلوا جيش واحد بلاد واحد مهمه واحده نموتوا مع بعض ما كاش كاع اون صافي ميم با بيتيتر بارمينو جماعه ما تعرفش شكون اللي راه ابلي ولا اونجاجي ولا ما كاش كاع الخلافات هذه جوستومون. في المرحله اللي رانا نعيشوا دروك من بعد راه بيتيتر لازم ناخذوا دروس والعبار نتاع الوقت هذاك مع الوقت هذا باش تكون ملحمه باش نتعدوا ما نديروش احنا هذيك اون ان سول انستيتيسيون ان سول ارمي نحييهم يافي با سي بروبليم. ولكن داكور تري بيان مي جو فولي دير انا بارابور لا 8 بي بي باسكو سي قاسي يقول بلي سي لا كريم دو ا ليبوك سيتي يعني اون تيرم دونيتي اوبيراسيونيل اللي فهمتك كوحده قتاليه باسكو علاه درت دي تروك درت دي مانوفر حضر لها وقيل ميم الرئيس راح ماشي لا حضر ولا ما حضرش كوزير الدفاع حضر في ضياء درنا اون مانوفر دو كوتي دو بيسكرا افون دالي او موين اوريون 2 mois 3 mois افون اون ايتي بريباري او كومبا. دايور جو مي رابيل ميم لو تيم تاع الوقت هذاك سي لا 8 بي بي اون اوفونسيف دون لا فولي في الهجوم. احنا كنا حضرنا روحنا للهجوم. احنا كنتوا يعني ربما مستعدين لهذا مستعدين اتم الاستعداد معنويا ماديا والبلاد قلت لك سخرت كاع الامكانيات الوقت هذيك باسكو لازم دروك واحد في الوقت هذا ما يتصورش ولكن تشوف المناخ اللي كاين الوقت هذاك اللي الكونتكست دو ليبوك مختلف كثير. تعبئه كانت موجوده في الوسائل الاعلام تاعنا نتاع العرب تعبئه للحرب هذه كانت عامه. دونك الناس كل كانت وخاصة الجزائر سي قاسم قبل ما نعطيك ماشي كيما دروك كيما خاصة الجزائر كان فوني تو جوست دو ريكوفير سون انديبوندونس دونك اون افي سيت ce credo qui soutenir tous les peuples tous les peuples en lutte. حنا الجزائري c'est un principe تقريبا مقدس في الجزائر. نعم مساعدة الشعوب المضطهدة هذه ولا الشعوب اللي تحوس على استقلالها ولا على حريتها. احنا الشعب الجزائري دفع ملايين من شهداء من اجل الحريه. ما كاش واقع اللي يقدر ثمن الحريه كيما الجزائريين. واش حبيت تقول سي قاسم؟ نعم انا حبيت نقول يعني الرئيس الراحل هو بومدين الكلام اللي قال في الخطبه يطبقها بحبر في الحرف. وعلاه حضر له 8 بي بي بعد ما قال
ما استعملناش القوه وما خسرناش الحرب. بومدين وشفيت كيما اليوم جاء الرئيس الراحل الوالي بومدين وجاء عبد العزيز بوتفليقه اللي راه الرئيس حاليا كان وزير خارجيه. واش طرح السؤال بومدين؟ اول سؤال قال لك اللي ما حبش يروح الحرب على جال فلسطين والقدس يرفع صباعه ويخرج من الصف. نعم. كان واحد شفت كيما اليوم جاء عند الرئيس قال له حبيت نهضر معاه برك يا سيد الرئيس. قال له تفضل. هذا عسكري. عسكري وضبط. نعم. قال له سيد الرئيس حبيت نقول لك قلبي راه في فلسطين، ولكن انا بعثني الدوله قريت في الخارج راني دكتوراه الكتروميكانيك ولا شفت هكذاك. قال له هذه في مصلحه البلاد، حبيت نخبرك برك هل لازم نروح ولا نقعد؟ قال له قعد لهي ما داش. وكي يمشي هكذا كيما قال لك في رضايا يمشي هكا قدام الجيش يدي لك يمسك هنا اللي تحركت يقول لك انت مازال ما سمعتش الزعامه تاع الوطن اخرج لهي. هذا هو يعني انت حبيت نكمل. نعم. الوقت هذاك مبنيه في القلوب في الدم غزه فلسطين، يعني كي نقول نعم. فلسطين في الدم ما تقدرش تخرجها على الدم للاسف. الوقت هذاك وقت هذا يتخالف للاسف. شحال يقولوا سيقولوا باللي ان القوات الجزائريه يعني لي ميليتير دو لا 8 بي بي سون اريفي اون روتار اوسي سي فري، وصلوا متاخرين نوعا ما لا جامي. واش نقول لك حنايا الى ميدان القتال. Ils ont déclenché la guerre mais la partie وصلت ديجا. وصل ديجا. Ils ont déclaré la guerre. كان الاعمال كيما الزمان بعض بين ماريكان ومصر والبلدان الاخرين. الحرب علاه ديزوريونتي الموين اوريون 73 ابري لا غير 73 باسكو لي بلان دو بي كيما قال لك لونو جات هكذا صدفه علينا باش تحبس القوه الكبيره اللي ربما كما قالوا قبيل ربما لو كان كملت الحرب نوصلوا في مكان ما. نعم. والجزائريين تما خلقوا لهم مشكل في المغرب في الحدود مع السقيه الحمراء. هذو كاع المشاكل اللي تعين اللي تدي الوقوف الحرب. انا نقول الحرب اللي خافوا عليها اليهود. اسكو انا نجاوبك على النقطه هذه تفضل. باسكو نجاوبك ماشي فيما يخص هذا في اطار عام. وقت اندلاع حرب حتى رانا نتبعوا في واش يصرى في لو دي ديباركمون نورماندي ولا اون بروفونس. التاريخ نتاع لو ديبي دون اوبيراسيون ميليتير و دون غير سي كونو بار ان سيركل تري ريستران. دونك حنايا اذا كانت اخرنا او سبقنا مش ذنب لينا حنا كجزائريين ولا كويتيام بي بي ولا كجيش نتاعنا. هو القرار الساسه قاد العرب اللي خذوا القرار باش يديروا الحرب هذه. دونك كاي اون دي من بعد نعم. وقتاش يديروا التاريخ نتاع الحرب وقتاش تندلع هل لو 6 ولا لو 10 اكتوبر ولا لو 8 اكتوبر ولا لو 4 اكتوبر ولا لو 20 اكتوبر حنا ما نقدروش نعرفوا. ميم حتى المسؤولين صغار ما يقدروش يعرفوا. نعم. لازم تكون على مستوى عالي. نعم. هما يقروا لور اش اللي جورجي وقتاش يديروا. ولكن سي اخر اون تيرم ديفيكتيف يعني اونكور فوا يعني باش نحدوا المصطلحات وباش نفهموا مليح الكلام. اون تيرم ديفيكتيف اسكو l'Algérie était classée parmi les 2-3 premières armées qui ont préparé cette guerre? Nous avons apporté une très grande contribution à cette guerre. نقول لك même à la fin même le matériel دروك حنا on n'est pas dans les secrets comme on نقولوا des rois. Je ne suis pas dans les secrets des trucs mais on les a beaucoup aidés. Et même à l'époque, je me rappelle, parce que n'oubliez pas que المرحلة هذيك c'est la première fois قادة والملوك تاع العرب اللي اتحدوا استعملوا سلاح البترول. لعب دور ثاني سلاح البترول. نعم. quand ils ont coupé le pétrole. C'est ça. على بالك. نعم. سلاح قوي ثاني لعب دور. نعم. c'est pour ça حبسوه. دونك الجزائر بفضل خاطر العلاقات بين رئيس راحل الله يرحمه السادات مع روسيا شويه. نعم. ماشي كيما وقت جمال عبد الناصر. شويه اونتر لو بريزيدون السادات وروسيا سيتي با تري شو كوا. دونك سي بور سا كون الرئيس تاعنا كانت عنده علاقه مليحه مع الروس. سي بور سا هو اللي راح دا الشيك نتاع عاود السعوديه الملك فيصل الله يرحمه عطى له شيك شرى لهم اون ديفيزيون بلاندي ولا زوج للمصريين. مي الرئيس تاعنا غراس لا ميدياسيون تاع الرئيس نتاعنا اللي لعب لا ميدياسيون بين الروس ومصر والسعوديه. دونك حنايا قلت لك الحرب هذيك يعني on a utilisé tout ce qu'on pouvait
يعني سي كوم سي سيتي نوتر بروبر غير نوتر بروبر بوبل كي اللي حنا نعتبروا Est-ce que du côté لي باليستينيين égyptien, خوتنا tout à fait, est-ce que Voilà. du côté égyptien, on avait réellement reconnu cette présence militaire importante des Algériens? كيفاش المصريين نعم. ما ينكر الحق الى الجحد شوف سينو ils doivent la reconnaître. Non, ils doivent la reconnaître. Ils يستعرفوا l'ont باللي reconnu. الجزائريين شاركوا يستعرفوا. وضحاوا. يصارفوا ضحاوا. Écoutez, assurer un tronçon de 50 km, يعني Eh. c'est pas n'importe quoi, c'est facile. Hein? انا j'ai travaillé de toute façon انا personnellement en tant que j'avais avec moi un capitaine et un commandant égyptien qui travaillaient avec moi dans la traduction في الترجمة. في الترجمه نعم. في الترجمه مالوريزمون ما يعرفوش يترجموا انا وليت من بعد ان بو بليس كو لوي باسكو هما داروا ترجمه روسيه فرنسيه عربيه فرنسيه لقاو صعوبات بعثوهم واش لنا. كنتوا ترجموا واش كنا باش قلت نترجموا الاوامر اللي تجي بالعربيه للفرنساويه باسكو حنايا عندنا في الجيش تاعنا غير روميين كانوا يستعملوا اللغة الفرنسية. كاينين المتعربين كاين المتفرنسي اون ايتي بيلينغ حنايا بيلينغ، نقولوا صراحة. مزدوجين اللغة. مزدوجين اللغه كاين اللي يفهم خاطر في الامور هذه ما لازمش تغلط لازم تكون دقيق على نعم. بالك دونك اللي يفهم بالروميه يعطيه بالروميه اللي يفهم باللغه العربيه يعطيه بالعربيه وخلاص. واش حبيت تقول سي قاسم؟ بغيت نقول ميم خطر الدار يعني لخطر لازم نكونوا الحقيقيين على مسار معنى كلمه قالها ميم سعد الرزق بوحار الله يرحمه في الندوه الصحفيه اللي درنا في نادي مجاهد وفي بني خلدون. نعم. وعندي لي سي دي اذا كان مستعد نحط كلش نعم. في النهار. المعنى كلمه كان مصر محطمه 100% بفضل الجزائريين اللي رفعوا لسانهم، الجزائريين اللي نحاو الرايات تاع الماشينه وبنينا لي كازمات اللي كان يحكي قبيل سي قرور عمر نديروا الحفر بلي بوكلا ونديروا الحدايد والشكار تاع الرمله ونغطيوه لي كازمات بالرايه تاع الماشينه. الجيريا صوفي ليجيبت اعترفت بالجزائر ولكن في خطابات سياسيه نعم. كان ساعات كي تخالفوا شفت واش صرا لنا في الماتش. ولكن انا نطلب من الجزائر الحمد لله بفضل تلفزيون النهار الجزائر لازم تفتح الملف مشاركه اكتوبر من الحروب العربيه اسرائيليه من 8 قبل الاستقلال من 48 حتى ال 73. 48 انا عندي كتاب ويتكلم حجم السالكي في وقت هذاك وقبل في الحرب في وسطنا بعث الرجال في فلسطين في 48 باش يشاركوا مع الجنود العربيه. التاريخ ثقيل. نطلب السلطه الجزائريه وقبل موتو كامل رانا شيوخ تفتح الملف هذا. ربما نرس با بوكو طون ما بقناش الوقت في الحصه هذه تاعنا ولكن لو كان اليوم نطلب لكم يعني فوتر سونتيمون اليوم بور افوار بارتيسيبي سيت غير واش تحبي تقول بور تيرميني لو ديبا سي اقرور؟ حنا درك احنا فخورين مثلنا فخورين بمشاركتنا في هذا الحرب في هذا التاريخ صفحه مجيده لنا للجيش الوطني الشعبي وللشعب الجزائري. انا on est fiers de cette page. Cette page appartient à l'histoire de notre pays. Maintenant, il faudrait la maintenir, l'entretenir, la développer. Très bien. Voilà. Et également, vous êtes... تفضل très vite سي قاسم. أنا نقول ندير نداء الدولة العربية والرجال المصلحين للدولة العربية الإسلامية يأخذوا الموقف ينحيوا نهائيا السيطرة اللي تحتها الرجال فلسطين. شكرا. وإيجالمون vous êtes tout fiers انتم بأنكم انتميتوا إلى لواء اللي هو اللواء المدرع الثامن لاويتيام بريغاد بلاندي. فخورين البارح وفخورين اليوم رانا مستعدين نوليو. شكرا سي قاسي رمضان رئيس منظمة قدماء حرب الشرق الأوسط. السيد أكرور عمار ضابط سابق والنائب الرئيس شكرا ضابط سابق احتياطي في حرب أكتوبر 73. مرة أخرى أشكركم جزيل الشكر قبلتوا تكلمنا في الموضوع. ربما راح تكون مناسبات أخرى راح نزيدوا نتكلموا في الموضوع مرة أخرى. سي قاسي سي أقرور شكرا جزيل الشكر d'avoir accepté notre invitation. من جهتي أيها السادة والسيدات أشكركم وإلى اللقاء في حصة قادمة إن شاء الله.